محاضرة اليوم عن بلاستيك سيرجري. بلاستيك سيرجري احنا عندنا 5 محاضرات. البلاستيك سيرجري هو عبارة عن الكونستركتيف اندستيك سيرجري. الكونستركتيف معناته انه الجراحة التقويمية اللي تعالج مشاكل التروما، مشاكل الحوادث، البيرن. الجراحة الاستيتيك سيرجري هي الجراحة التجميلية اللي تعالج انه مشاكل انه كتجميل، يعني البيشنت هو نورمال ما عنده باثولوجي. هنا ناخذ الجراحة البيزك اوف ريكونستركتيف سيرجري. اول محاضرة هو عندنا سكين جرافت. سكين جرافت يعني ترقيع جلدي، ناخذه من مكان لمكان، مكان ما بيه جلد ناخذ له سكين جرافت من المكان ننقله المكان without blood supply حتى نميزه عن الفلاب. type according to the origin autograft، يعني نفس البيشنت. isograft identical twin. allograft ناخذه من different individual had the same species xenograft. اكو classification ثاني هو حسب الثيكنس، سبلت thickness او نسميه partial thickness و full thickness. السبلت thickness يعني epidermis و part of dermis. الفول thickness هو عبارة عن كل يعني هذا الجلد الناخذه يا اما بإبيديرمس و part of dermis او كل طبقات الجلد، كل واحدة بها advantage disadvantage. العفو. السبلت thickness هو ماطول خفيف، هو بيه survival. بينما مشاكله هو poor sensation، يصير ب maximum contracture. بينما الفول thickness هو reasonable normal skin، بس في مشاكل هو poor survival. شلون نختار choice between full thickness and split thickness skin graft؟ choice between full thickness and split thickness تعتمد على condition of the wound. مثلا إذا الwound هو dirty يفضل السبلت thickness. contaminated حسب السايت، إذا اللوكيشن، إذا السايت مالته على الجوينت يفضل الفول thickness. سايز كل ما يكون large size ما عندنا دونر للفول thickness نستخدم split thickness. aesthetic concern يعني منو الأكثر جماليا؟ طبعا هو الفول thickness يعني الزرب النورمال. الفول thickness الدونر سايت اللي هي محددة عندنا، مثلا upper eyelid supraclavicular region. ومن ناخذ سكين لازم closed primarily، يعني ماكو بعد ديرمس فقط حتى يسوينا ريبترايزيشن. بينما السبلت thickness سكين جرافت ناخذ من الثاي، بوتيك، abdomen، باك، ماطول فقط ديرمس ما يحتاج كلوز، يعني هو راح يسوي سكين ريجنريشن او ريبترايزيشن. اكو مصطلح تيك تشوفه قدامك. تيك معناته انه نجاح الترقيع، يعني الجرافت اللي اخذناه صار بي فاسكولاريتي نجاح، صار بي نيوترينت، نسميه فل، نسميه تيك. اذا نجاحه 100% كان نسميه فل تيك. طبعا لازم closed contact mobility في الجرافت حتى ما يصير بي موفمنت حتى تتم هاي. اكو 3 phases حتى يصير ريفاسكولايزيشن والترقيع ينجح. أول مرحلة هي سيرم امبوبيشن، يعني أول ما نسوي الترقيع أول يوم يومين يصير فيبرين لاير between the graft and bait، ويصير nutrient absorption. هاي أول مرحلة. بعدين المرحلة الثانية circulation recipient والدونر align والكسين كابلري يصير revascularization. how to optimize take، يعني احنا شلون ننجح الترقيع؟ لازم نخلي الترقيع مكان بيه good vascularity، لازم close contact between the graft، لازم ماكو هيماتوما، يعني نسوي good hemostasis أثناء السيرجري، ونسوي immobilization حتى ما يصير movement بالجرافت. شنو ال other factors اللي هي contribute to graft failure غير الهيماتوما والسيروما؟ إذا أكو systemic factor malnutrition، infection، sepsis، diabetic، medical indication العفو like steroid أو toxic drugs. أكو classification of graft حسب إنه الشكل مال الجرافت، إلى sheet and meshed. sheet معناته continuous without ماكو interruption. advantage aesthetic result. disadvantage not allow blood transfusion to the
الميش يعني الجراف بيه أكثر من فتحة، إحنا نسوي ميكانيكال انسيجن. أدفانتج حتى نسوي اكسبانشن للجراف حتى نغطي به مساحات واسعة، وأيضا هاي الفتحات allow blood and serum drainage. disadvantage راح يصير شكله aesthetically not accepted pimpled appearance، يعني شلون شكل الحصان ناعمة هيك. هسه الرابع what will happen if I won't heal without graft without skin graft. راح يصير granulation tissue وراح يصير secondary contracture healing by secondary contracture. لذلك انه هاي الطريقة مال السكندري كونتراكشر ما نفضلها ديما إذا منطقة بيها جوينت، يعني لو كان يعني راح يصير كونتراكشر بالجوينت، يعني هذا اللوس لو كان المنطقة ما بيها جوينت، مثلا دايبتيك فوت عنده سكن لوس دايبتيك ألسر بقي سكندري انتنشن سكندري كونتراكشر ما عندنا مشكلة، بينما إذا على جوينت لا اكو ماني بروبلمز. دونر سايت سيلكشن حسب شنو الكلر تكستشر thickness vascularity، يعني السايت، يعني مثلا إذا عندنا لوس بالفيس يفضل الجراف ناخذه قريب على الفيس حتى يصير الشكل مالته قريب عليه، يعني مثلا بالسبراكاب كذا الريجن. هنا ذكرنا السايت اوف سبل thickness اللي هي الثايرويد بوتيكولار نود حكينا عليه. هارفستنج تول شنو الادوات اللي ناخذ بيها الترقيع، اللي هو ماشي عندنا كل شيء هامبي نايف والديرماتوم اللي هو الكتريك اند ديرماتوم. هاي الصور مال هاي الهامبي نايف، شوف سمول سايز ولارج سايز. هاي شلون ناخذ ترقيع ديمونستريت هاي الهامبي نايف شلون ناخذ جرافت. هاي الصورة ايضا توضح ان هذا بارشال ثيكنس، يعني هنا اخذنا الديرمس اند ديرمس، وهنا بقى انه البارت اوف ديرمس حتى يصير ريلايزيشن. هذا الميش جرافت في اوبننج، شوف شلون سوينا في اكسبانشن، اكو اوبننج حتى يسوي درينج للهيماتوما او اذا اكو اي سيرس فلويد. بوست اوبراتيف كير لازم نعرف انه الجراف فيلر شنو اسبابه، اللي هي الهيماتوما والسيروما، لذلك انه لازم نسوي انسبكشن at the first day حتى نشوف اذا اكو بلاد او سيروم evacuated. لازم انه careful bed preparation، يعني ما نخلي البيت فيه انفكتد ونخلي جرافات، يعني الانفكشن ممكن يسبب لنا ايضا فيلر. ننتبه إلى نقطة مهمة، الدونر سايت اللي أخذنا من الترقيع إذا صار به انفكشن ممكن يتحول إلى فول ثيكنس ويصير عندنا مشاكل. حتى نمنع الفيلر لازم أكو موبلايزيشن، مثلا باك سلاب إذا بالفنجر سكاي واير. أكو طريقة إنه تاي أوفر، يعني نخلي ضماد نخيط عليه داير المداير وهكذا. أكو دريسنج يعني بيولوجيكال دريسنج أو temporary wound coverage. الحين إنه نوصل للديفنتيف سيرجري. اكو بيولوجيكال دريسنج واكو شنو واكو السينثيتيك. بيولوجيكال دريسنج هو مثل عندك الهيومن ألوغرافت، عندك مثلا الميوتيك ممبرين زينوغرافت. هاي اللي سينثيتيك لا اكو مثلا كلاير معينه شلون طبقات نخليها على السكن تعوض لنا عن الجيل التمبوراري. الحين انه يتوفر الديفنتيف سيرجري مثل السيليكون بينس وهكذا. اكو حاليا مختبرات تسوي كلتشر للإبيديرمس in vitro، يعني فد سيلز قليلة من الإبيديرمس توفر لنا كميات شيت أوف إبيديرمس حتى نغطي. هم يعتبر تمبرر، لأن هذا فراجايل ما يعتبر أنه ديفينيتيف سيرجري. ليش؟ يعني lack of ديرمس، العفو هنا كاتبين إبيديرمس هي خطأ ديرمس. نستخدمها إذا لارج وونج، يعني المريض عنده 80-90% بيرم. منين نجيب له دونر؟ نستخدم هالطريقة الحين أنه يصير به هيلينج وناخذ جرافت من المناطق اللي صار بها. flap one tissue used for reconstruction of the wound that retain all or part of blood supply. هذا عكس الجرافت، يعني هذا الفلاب لازم ما يتحرك إذا ما بيه blood supply، لذلك يستخدم المناطق اللي بيها الفاسكولاريتي بور، مثلا بون ما بيه
بريوستيوم. هاي الصورة توضح لنا شلون تفرق بين الجرافت والفلاب. هاي الجرافت، هذا الفلاب، شوف الارتري مشلب بيه، هذا الارتري، هذا رفعناه، حركة يمنى يسرى، ادفانسمنت، وهكذا. classification أيضا انقسمه حسب التشو to be transferred، location or donor site، blood supply. هاي لاب. التشو to be transferred حسب single component or multiple components. يعني الفلاب اللي رفعناه بيه بس سكين، muscle، bone، fascia. لو بي سكين وفاشيا سميناه fascia cutaneous، سكين ومصل myocutaneous، سكين وبون myocutaneous. location of donor site يعني الفلاب والديفكت شنو القرابة بيناتهم؟ بصفة بنفس المكان adjacent إليه نسميه local، نفس المنطقة regional، distant يعني من منطقة بعيدة نسميه distant. هسه شلون نوضح local يعني الفلاب adjacent to the primary defect، وحسب الحركة اللي يتحركها الفلاب هو rotation، transposition، interpolation، advancement. يعني بالصورة هاي شلون هذا الفلاب هسه هذا local، هاي الديفكت، وهذا الفلاب يتحرك. شوف روتيشن سميناه روتيشن الفلاب، لوكال روتيشن. هنا مجرد انتقال نسميه ترانسبوزيشن فلاب. ريجنال يعني نفس الريجن، يعني مثلا ديفكت موجود بالنوز بينما الفلاب جبنا هي للفورهيد، نفس الريجن اسمه ريجنال. ديستنت يعني منطقة من غير منطقة، مثلا يعني ديفكت بالهاند والفلاب جبنا لها من الابدومن نسميه ديستنت فلاب. اكو ايضا مصطلح نسميه بيديكلد وفري. بيديكل معناته انه البيس اوف ذا فلاب باقية ما تحركت، بينما الفري لا، divided the base of the flap. الفري من انفصله لازم الفلاب اللي فصلناه ب artery وب vein حتى نسوي reanastomosis with the recipient vessels، بينما لا، هذا ما يحتاج artery او vein لانه باقي يعني باقي البيس مالته، لذلك ما يحتاج reanastomosis. هاي الصورة توضح لنا البيديكلت، هاي البيديكلت يعني البيس باقي ما فصلناه، وهذا distant flap يعني الديفكت بالهاند وربطناها، اخذنا فلاب من الابدومن ربطناها، هاي تبقى 21 يوم لما يصير هيلينج، يلا نفصل الفلاب من الابدومن، يعني ما عندنا منطقة ناخذ من عندها فلاب قريبة عليه، لذلك اضطرينا نسوي هاي الطريقة. هاي الصورة بدك تشوف هذا فد تروما أدت إلى فقدان السكن اللي هو بالثري فينجرز، إذا بقت البون اكسبوز ممكن يصير بيه نكروس، العفو يعني كسيكوسترم يروح البون ويوصل للأمبوتيشن، لذلك هاي الطريقة تحافظ على الفينجر. راندوم يعني الفلاب هذا اللي أخذناه ما بي نيمد ارتري، النيمد ارتري احنا نعرف من الاناتومي اكو فد ارتري معين مثلا راديال، سوبرفيشال تمبرال ارتري وهكذا. إذا ماكو نيمت نسميه راندوم، يعني يعتمد بس على الديرمال سبديرمال بلكسس. هسه بالصور تفهموها. الأكزيال لا، بي سبيسيفيك نيمت فاسكولار سيستم، يعني مثلا راديال ارتري مثل ما قلنا. يعني من هالصورة هاي، شوف هاي الصورة، هذا الفلاب رفعناه، هذا الفلاب الرفع ماكو نيمت ارتري، فيعتمد عليه، يعتمد على هذا الارتري اللي ينطى شنو، هاي البيرفوريتر وهذا الانستموسيس، فسميناه شنو راندوم. بينما هاي الصورة هذا فصلنا هذا النيمد ارتري، فالفلاب هذا اللي يتحرك نسميه اكزيال ارتري. مرات التشو كلها منفصلة يبقى بس الارتري نسميه ايلاند، واذا فصلنا حتى الارتري نسميه فري. هذا الفري لازم ناخذ المكان ونسوي له انستموسيس الارتري وهي الفين. Thank you.